أريد الآن أن نتحول مباشرة إلى مداخلات وأسئلة الحضور تعليقا وتعقيبا على ما ورد في الجزء الأول من هذا البرنامج. فهناك دول الاعتدال التي أصيبت بإحباط، ف6 شهور 7 شهور نستطيع أن نقول حتى لم نجد من هذا الخطاب أي إيجابية. فهل تجدوا أنه وجه جديد لهذه العلاقات الأمريكية العربية بخارطة طريق جديدة بخطوات أكثر ثقة لبناء أو أكثر تحرك على الأرض في محادثات السلام أو في الاتجاه الإيراني الذي يزحف إلى الدول العربية؟ عندما كان الرئيس أوباما في حملته الانتخابية وعندما كان يتحدث للناس وعندما وصل إلى سدة الرئاسة سمع أشياء كثيرة من الجماهير العربية. سمع يجب إغلاق معتقل غوانتانامو، وهو بصدد إغلاق معتقل غوانتانامو. عليك استخدام زعامة الولايات المتحدة لتحريك عملية السلام. جميعنا يشعر بخيبة أمل لبطء التحرك في عملية السلام، ولكن أنا أقول لكم أنه يمارس القيادة في هذه المسألة. سمعنا أشخاص يقولون عليكم استخدام لغة مختلفة في التحدث إلى شعوب الشرق الأوسط، عليكم أن تستخدموا لغة الاحترام المتبادل، وها نحن نستخدم لغة الاحترام المتبادل. قال الناس عليكم إنهاء العمليات القتالية في العراق، وهو بصدد فعل ذلك. هناك عدد من العوامل تتفاعل هنا وخطاب القاهرة أحدها. فلو نظرنا إلى ما حققه الرئيس منذ توليه في يناير كانون الثاني سنجد عناصر لمخطط عمل، مخطط عمل وضع بعلمكم أو بغير علمكم بالتشارك معكم جميعا، لأن في المخطط أمور لم يطالب بها الشعب الأمريكي بمفرده بل كثيرون من بينكم طالبوا بها. بروفيسور أسعد أبو خليل، أبدأ بك الآن، وقبل أن أسألك عن رأيك فيما تمكن تحقيقه الرئيس باراك أوباما أم لم يتمكن من تحقيقه في سياسته في الشرق الأوسط، أريد أن أسألك أولا عن حجم التغيير الذي قد تكون قد لامسته أو لم تلامسه في طبيعة النقاش هنا في الولايات المتحدة في قضايا الشرق الأوسط منذ نهاية حكم الرئيس السابق جورج بوش وحتى الآن. سأعود إلى السؤال، ولكن علي إذا أمكن أن أرد على بعض ما ورد. الأمر الأول فضل. ما قاله تشارلز بالنسبة للحرب السعودية في اليمن، إن هذا الأمر لا يتم لأنه كل دولة تستطيع أن تقرر متى تخرق الحدود. إن هذا الدور مرسوم من ضمن المخطط الأمريكي في منطقة الشرق الأوسط، أي أن أمريكا تقرر من يقصف، من يضرب، ومن يعتدي، ومن يغزو الدول الأخرى. الأمر الثاني، إن إطلالة جيفري فيلتمان في هذا المؤتمر هو دليل قاطع على استمرار سياسات بوش. هذا الرجل كان منسق أساسي من قبل الدوائر الصهيونية في أمريكا لسياسات بوش في لبنان وخارج لبنان، وبناء عليه فقد كوفئ بهذا المنصب. وهو قال عدة أمور. الأمر الأول بالنسبة للسلام، طبعا هم يريدون سلاما على مقاس إسرائيل، وما فعلته الإدارة الأمريكية بالتراجع عن خطابها هي بالنسبة للمستعمرات وبالنسبة لهدم المنازل دليل على أن هذا المسار وإن كان طفيفا في الابتعاد عن سياسات بوش قد تغير إلى درجة التطابق الكامل. كما أن جيفري فيلتمان قال فيما قاله بأنه يعني أنا أرى أن إهانة المرأة العربية هو في ذكر موضوع حقوق المرأة على ألسنة هؤلاء. إن الإدارة الأمريكية بوش أو أوباما التي تتحالف مع أكثر الأنظمة في العالم ظلما للمرأة لا يمكن لها أن تقنعنا بأنها جادة في مسألة دفع حرية المرأة في العالم العربي. كما أنهم يتحدثون بالنسبة عن التنمية الاقتصادية والديمقراطية، هذا كلام لا انعكاس له على الأرض، لم تتغير طبيعة التحالفات. الأمر الثالث بالنسبة لكلام وكسلر، يعني أن هذا الرجل من أكثر المتعصبين للصهيونية، وما يريده ليس سلاما عادلا وإنما سلاما يتيح لإسرائيل الاستمرار في التوسع والاستيطان. كما أن ما قاله جيفري فيلتمان في محاربة التطرف كان عليه أن يعطيه صفة. هو يريد أن يقول أن التطرف غير مرغوب به عندما يكون عربيا أم إسلاميا، أما التطرف الإسرائيلي فهو مرحب به في المسجد البيضاوي في البيت الأبيض. مفهوم. أعود إليك تشارلز كابشن، ما طبيعة التغيير إن كان هناك تغيير الذي ربما لمسته أنت، أو ما مدى التغيير الذي قد تكون قد لمسته في طبيعة الحوار في واشنطن حول قضايا الشرق الأوسط منذ تولي إدارة
وصلت الرئيس باراك أوباما السلطة؟ أعتقد أن خطاب القاهرة كان بشكل ما هو ذروة لما قد أسميه استراتيجية أوباما لأن يكون متمردا سياسيا، وأعتقد أن ذلك أقصد به أنه يريد أن يتجاوز المؤسسة السياسية وأن يتواصل إلى الناخبين عبر العالم. هذا بشكل كثير من الأشكال هو الذي سمح له بأن يصبح رئيس. باراك أوباما كان يتجاوز المؤسسة من أجل أن يمر في الانتخابات التمهيدية، وكان يقود البلاد بشكل عام بصفته شخصا عاما مهما. ما يحدث الآن في نهاية سنته الأولى في الحكم هو التواصل العام يتعارض مع وقائع الحكم في أمريكا وفي إسرائيل وفي غزة وفي الضفة الغربية، وكذلك الانتقال من الشعبية إلى السياسية أمر صعب جدا. وأعتقد أن إدارة أوباما وصلت إلى السلطة بموقف شجاع جدا فيما يتعلق بعملية السلام في الشرق الأوسط، وقد توقفت عن المستوطنات الإسرائيلية، وأعتقد أن هذا مثل مرحلة تكيف. أعتقد أن المشكلة الكبرى كما قلت تتمثل في السياسة في إسرائيل وفي الضفة الغربية. هناك حكومة يقول رئيسها بأنه سيستقيل وهي منقسمة مع غزة. إذا الغرائز والنوايا جيدة لكن ترجمتها على الواقع يصبح أمرا صعبا. هل هذه الخطوة الشجاعة كما وصفتها أنت البروفيسور كابشن هل فتحت بأي شكل من الأشكال الباب أمام نوع جديد ولو نسبيا من الحوار في واشنطن، في المعاهد، في وسائل الإعلام إلى غير ذلك من المنتديات حول قضايا الشرق الأوسط أم لا؟ أعتقد أن هناك فرصة آمل تأتي من إرادة الإدارة لأن تقترب من إسرائيل. وأعتقد أن الكثيرين في واشنطن يعتقدون أنه نتيجة لطبيعة السياسة الإسرائيلية فالحكومة بحاجة إلى ضغط خارجي لأن تقوم بها الأشياء التي ما كانت تقوم بها لولا ذلك الضغط. إذا السياسيون الإسرائيليين قد يقولون أنهم لا يريدون تجميد الاستيطان أو التوصل إلى اتفاق بشأن هذه الأراضي، لكن العلاقات مع الولايات المتحدة هي في غاية الأهمية ولا يمكن أن نخاطر بها. إذا أود أن أتخذ خطوة لا أودها نتيجة لهذا الهدف العام.